اي. تعرفين القرنفل ولا اللي هو الزر ولا المسمار؟ نعم. اي. 7 حبات، وتكون ترضينها في الهاون وتحطينها في كاس ماء من الليل للصباح. زين، الصباح تشربين المويه الصافيه، هذا واحد. 2، زيت السمسم تدفينه وتخلين احد بناتك تدرك صدرك وظهرك مع الضربات الخفيفه مثل ما انا قاعد اسوي، عشان البلغم اللي في الشعب الهوائيه يطلع. تجيبين قدر تحطين فيه ماء، تحطين فيه ملعقه عود ايوه. قص هندي وملعقه قرنفل وملعقه حبه ايوه. سوداء، تخلينه يغلي، تشمين ايش؟ بخار المويه. ايوه. واضح؟ واضح. خلاص باذن الله لا سويتي نعم. كذا يروح. واذا ما عندك سكر تاخذين ملعقه عسل مع كاس مويه دافئ على الريق. طيب